السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحه لاباس؟ مزيانين؟ كل شيء مزيان الحمد لله والشكر لله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الامه سيدنا محمد. عندي واحد الوصفه ضر الرواح ان شاء الله، ولا الريح اللي كيضربنا عليه الريح في الدت ديالنا. كان يجينا ديك بحال البلغام، تحرحيران داخل، والسعله ما كتقطعش، ديك الكحبه ما كتقطعش. انا غنعمل الوصفه ديالها ان شاء الله. في الاول كيتبدل الجو، يجي ديك الريح، يضربنا الريح ويجينا الرواح. عاود في دابا في الشتاء، دابا يوم الربيع ان شاء الله عاود تبدل الجو، عاود جانا ديك الريح. الا دخلنا الدار ما يخليه حتى واحد، يجوز على الدار كامله. ودابا مرت انا مشيت للباديه وجيت وضربني الريح، وجيت عملت هاد الوصفه هادي مزيانه بزاف. ندير الريح وحتى ديك الوصفه الكاليبطوس حتى هي مزيانه بزاف. دابا عندي حبه حلاوه، يا كاينه شي لغه اخرى اللي يقولوها باللغه العربيه انا نسيتها، اش يقولوا لا؟ ينسون. لانسون. ينسون. اليانسون. انا ننساها. اليانسون ولا حبه حلاوه ها هياك. وعندي الكيمون ها هواك. عندي الصحتر ماشي الزعتر. الصحتر شي كيقولوا الزعتر على حسب اللغه ديالنا حنايا. انا عندي هذا، ها جبتو من الباديه، هذا لقيتو من الباديه جمعتو، وكنجيبو كيكون يتباع في الزنقه، الناس ديال الباديه كيكونوا يبيعوه مزيان بزاف. هذا كنشبرو هذا مي كناكلوه ان شاء الله. كان ناكلوه مع من مورا الماكله 3 المرات في النهار. عندي دابا بسم الله غنعملو حبه حلاوه معلقه، ها هي موجوده ورخيصه ماشي غاليه. كنعملو معلقه الكيمون. الكيمون اللي عندك مطحون معلقه صغيره ماشي كبيره، ولا عندك مطحون عمل مطحون، عندك حبوب اعمل حبوب فحال. بسم الله توكلنا عليك يلا، وعلى ربي توكلنا، ولا حول ولا قوه الا بالله. المعلقه الزعتر، حنا نقولوا له الزعتر، شي يقولوا الزعتر، شي كيقولوا واحد واش كيقولوا. ها انتي العواد ديالو كلشي باقي طري. بسم الله صلى على النبي رسول الله. ها انا عملت ب3 ودابا نخلطوهم، وكنغلو الكاس د الماء، ونعملوه. بسم الله الكاس د الماء ونعملوه ان شاء الله يا ربي. ندوموه 3 ايام تبان لك النتيجه باذن الله. نطلبوا الله خير ما يحشمناش يا ربي العالمين. هذه راها رخيصه موجوده، هذا موجود السحتر موجود. كتمشي لعند المعشبه كتقول له اعطيني السحتر ماشي الزعتره، الزعتر ولا السحتر، المهم كتقول له يعطي لك شحال ما بغيتي كيعملوا لك. دابا عندنا الكاس مغلي د الماء ها هوك. بسم الله وعليك توكلنا. الماء طايبين. دابا هذه اللي خلطنا د الخلطه اللي عملت، بسم الله هاهي انا غنطيحها بغرضكم. بسم الله ها، وكنخليوها 4 ساعة حتى كيتطلق مزيان. وديك الماء نقدروا نشربوها بحيث الماء طايبين. كنغطوها باش ديك الشي ديالها ما يمشيش مع الهواء نفربو. بسم الله دابا كنعملوا لها هكذا، وعليك توكلنا، ولا حول ولا قوه الا بالله. مزيانه بزاف. نسيت هذاك القرنفل، وقف سمحوا لي
نسيت القرنفل ولا عود النوار ولا المسمار، ها هو نسيتو القرنفل ولا عود النوار ولا المسمار. بسم الله كنعملو ها كنعملو سبعة د المسمرين، السبعة د المسمرين ها كنعملوهم الصلاة على النبي رسول الله، وكنخلط تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك علينا وعلى الأمة سيدنا محمد. وهذا الرواح ما خلى حتى واحد، كلشي محرحر كلشي مجعجع. الله العظيم تكون سخونه في الكوزينه طلل غير في الشرج مضاق عليك شي واحد تحلو الباب، ها الريح داغيه لا يلعب علينا. هايدايا كنغطيوها كنشبرو هادي وكنعملو لها هيداها وكنخلوها 4 ساعات. هي دغيا كيطلق، ها نتو كتشوفوه الساعه كنصفيه ونشربوه بالصحه والراحه ان شاء الله يا ربي، ما يكون غير الخير، نطلبوا الله خير. الله تعالى وبارك ما يحشمنا شي لا بين يديه ولا بين خلقه. الحمد لله والشكر لله. هذا الريح رزانه الله العظيم، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، ما شاء الله. دابا كنشبروه كنصفيوه 4 ساعات ونصفيوه. هانتي جبت الكاس والصف. ايوا نطلبوا الله ساعه دور عنده، حركو هو كيطلق. راه الكيمون مزيان بزاف، هاد حبه حلاوه مزيانه بزاف، هذا الصعتر مزيان بزاف، حبه حلاوه مزيانه حتى المصارن مزيانه، نبو مزوي مزيانه كلشي. هذا عاو مزيان المصارن دقه بطله، الكيمون عاو مزيان نبو مزوي مزيان المصارن مزيان وكلشي مزيان. حتى المراه حامله، المراه اللي كان عندها الحرق في كرشه هذا ما تخافش منه، راه مزيان بزاف. بسم الله دابا غندوزو نصفيه. انا نوريكم بغارتكم ان شاء الله يا ربي. بسم الله كلشي طلق، ما يتفطر تشرب كاس، ما يتتغدى تشرب كاس، ما يتتعشى تشرب كاس. بسم الله هانتي بسم الله وتوكلنا عليك يلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ما شاء الله تبارك الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. زعما هذا الريح ما خلاه حتى واحد، الحمد لله. أنا غنشرب بغرضكم. بسم الله ما فيه حتى شي مذاق، ما تخاف حتى من حاجة، حتى شي مذاق ما فيه، راه مزيان. ايوا الله تعالى وراه يعطينا الشفاء عاجل، يشافينا ربي العالمين ويشافي الأمة سيدنا محمد. ومرحبا بكم في وصفات راديات تطوانية. عملوا لله كل جرس يوصلكم الجديد ديالي. ومرحبا خواتي، مرحبا بهم، مرفوضين على راسي. اللي عنده شي طلب يقولها لي في التعليقات، وما يكون غير الخير ان شاء الله يا ربي، ما يكون غير الخير. ونطلبوا ربي العالمين. كنشكر المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، من طنجه الى القويره. وكنشكر خواتي الجزائر، تونس هما، ليبيا، الدول العرب فيما كانوا، فرنسا، بلجيكا، خواتي فيما كانوا، اسبانيا، امريكا، السعوديه، الدول العرب فيما كانوا. مرحبا خواتي، والطلبه ديالهم على راسي والله العظيم الا مزيان بزاف. ها انت كتشوف، ها ايوا شكرا اخوتي، وسمحوا لي وانا الله يسامح. وبسلامه خواتي، سلامه.